ودي ناس، انت بتعمل ايه؟ انت كوبايات وسخين انت هغسل. لقيت كوبايات وسخين. لقيت ايه؟ لقيت ايه؟ كوبايات وسخين وانت هغسل. لقيت كوبايات. على فكرة انا هصورك والناس هتضحك عليك. لا مش هتضحك عليك. ليه مش هتضحك عليك؟ ليه؟ عشان انت علشان انت ولد اهوت وبتغسل. ها؟ حد قال لك تغسل؟ ها؟ وسخين قلت بقى هغسله. لا انتم مسخين قلت اغسلهم. يا سلام، يعني كده انت هتعرف كده تغسل؟ والله يا سلام. او بعدين يا سلام.